شباب، أهلا فيكم في قناة FRG وفيديو جديد. طبعا FRG stands for Friends Riding Group. احنا موجودين من 2014. مؤخرا بدينا نطرح بعض الفيديوهات اللي تخص أمور الدبابات والسلامة، نحاول نجاوب على أسئلة الناس الشائعة والأمور الغامضة اللي تحيط بالهواية. وأتمنى إذا عجبكم المحتوى أنك ما تتردد، يعني تضغط زر سبسكرايب وتنضم لعائلتنا وشغل الإشعارات، لأن احنا كل فترة نطرح فيديو. وإذا عندكم دائما أي أسئلة احنا جاهزين نجاوب. أنا هتكلم عن موضوع مهم جدا والأسئلة دائما شائعة عليه. أنا داخل منعطف واجهت مشكلة، واجهت عائق، كيف أفرمل الدراجة؟ كيف أتعامل مع العائق هذا؟ طبعا العوائق قد تكون أشياء كثيرة، قد تكون بحث، قد تكون مجرى موية، قد تكون حيوان مثلا قط ميت أو كلب ميت، الله يعزكم، قد يكون مثلا كرتون أو خشب على الأرض، قد يكون مطب أو حفرة. طبعا بالنسبة للفرملة داخل المنعطف هي شيء غير مرغوب أبدا، وتحاول قدر المستطاع أنك تتفاداه. السبب شيء واحد، أنت لما تكون في حالة ميلان أنك تضيف قوة ثانية زي قوة فرملة، فأنت تقريبا قضيت على تراكشن المتبقي على الإطار الأمامي، ويصبح فقدان التحكم بالدراجة نسبة حدوثه جدا عالي، والسقوط يعني تقريبا يعني راح يصير. فضرب فرامل بقوة مع ميلان غير مرغوب أبدا، بس هذا مو معناه أنك ما تسويها. هتيجي حالات تضطر تسويها، بس هي تعتمد على الخطر، هي تعتمد على نوع الخطر، تعتمد على سرعتك داخل المنعطف، تعتمد إذا في المسافة اللي هتحتاجها عشان توقف كافية أو لا. قبل ما أنت يعني أول من تعرفك على الخطر لين شفته، هل المسافة تكفيني أوقف ولا لا؟ تعتمد برضو على وضع إطاراتك، جديدة قديمة، تعتمد على وضع الاسفلت، ناعم زلق من الأساس، أو هيصير أكثر، يعني هيسوء الوضع أكثر لأن نوع العائق يا إنه موية يا زيت يا ديزل مثلا. في عامل أخير طبعا اللي هي زاوية ميلانك جوا المنعطف. كل ما صارت الزاوية أقوى وجمعت عليها فرامل، فالتراكشن تقريبا كله اختفى. طبعا احنا لو انا احط طبعا رابط الفيديو اللي احنا ذكرناه في السابق، اللي هو تأخير القمة دائما في الانعطاف، عشان تحاول قدر المستطاع انك تتعرف على العوالق اللي تجيك في اول الكيرف. بس خليني اعطيكم مثال جدا شائع. انا جنبي جبل وبلف يمين، يعني الجبل ساد لي تقريبا كل شيء اقدر اشوفه عن الكيرف، واخر نقطة التفافي بس عشان اشوف بداية المنعطف والى تقريبا حول الايبكس، بس ما بعده انا ما اقدر اشوفه. الجبل او الهضبة هذه سادة الطريق ويطلع لي عائق. ايش راح اتصرف هنا؟ افضل تصرف، وانا واجهت على فكرة يا اخوان شخصيا هذه الامور، افضل تصرف انك انت دائما تحافظ على يعني سرعة دخول معقولة عشان تتعامل مع الوضع. انت ملت دخلت لقيت في بحث، اسهل طريقة انك تتعامل مع الوضع هذا انك انت ترجع الدراجة نوعا ما شيء خفيف. معناه اذا انت كاونتر ستيرنج ضاغط يمين عشان تميل يمين، شفت في بحث، ايش اعمل كاونتر ستير يسار، اقفل الثروتل شوي، ابدأ اضغط الفرامل شوي واتعامل مع الوضع. الآن أكاد أقول لكم 90% من الحالات، يعني أنا مثلا خلينا نعطيك بحث يمكن ما يحتاج أنك توقف على طول، يعني ما يحتاج توقف تماما عشان تتفاداه، بس خفف زاوية الميلان، خفف السرعة، اضغط فرامل، إشارات فرامل بسيطة ما هي قوية. أكاد أجزم لكم أن 90% من الوقت حتعدي الحاجز هذا من غير أي مشكلة. فعندنا البحث هذا وضعه. الحفر سهلة، أسهل وأسهل. ترى الحفر نفس الشيء، خفف درجة الميلان، خفف السرعة، اضغط فرامل، شيء بسيط، في الغالب هتقدر السسبنشن حق الدراجة أن يمتص الحفرة وتعدي بسلام. بس اللهم إن ما تمتصها أو ما تاكل العالق هذا، سواء حفرة، سواء بحث، سواء خشبة، سواء حيوان ميت، إنك أنت حاول لا تاكلها كلها وأنت تراكشن حقك يعني خلينا نقول 70-80% متوفر. يعني الدراجة نوعا ما هي مايلة الإدج وما بقى فيها شيء بسيط إلا في الإطار ماسك الأسفلت في المطاط، لا أنت رفعتها، you have more traction، سرعتك هديتها، زاد التراكشن،
ضغطت الفرامل الاماميه، هنا جهزت الدراجه ان السسبنشن حقها يتعامل مع الوضع. عاد للسيناريو الثاني، انت واجهت حاجه لا ميجر، شفت شيء في الطريق، يا ان مثلا بحيره مويه، او مثلا بقعه زيت كبيره، او مثلا شفت مثلا سياره اعترضتك لا قدر الله طالعه من مثلا احد المزارع زي في العماريه وكذا، وانت ما زلت جوا المنعطف. هنا هذه حاله استثنائيه، هذه حاله حتضطر للوقوف تماما. معناه انا ما اقدر اجازف ان البايك يتجاوزها. هنا الامور عندك حل من حلين. الحل الاول اللي هو انك انت بسرعه تحاول ترفع الدراجه مع اشارات فرامل متوسطه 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 لين الدراجه تتعدل تدريجيا وترجع الفرامل الاماميه وتحاول توقف. في ميزه في الطريقه هذه اللي هي الرجوع التدريجي، تستخدمها في حال انك انت متاكد المسافه عندك كافيه انك توقف الدراجه قبل ما توصل الحاجز هذا او العائق هذا. ما هيكون في مخاطره انك تطلع على الشارع الثاني، خاصه اذا الشارع رايح جاي، لانك انت اضغطت الفرامل وانت في حاله ميلان. فانت وانت قاعد ترفع الدراجه هديت السرعه وقاعد تضغط فرامل، فالدراجه لسه مايله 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 مايله، بعدين زدت الفرامل للاخير. هذا اسلم طريقه في حال ان المسافه المتبقيه لك للوقوف كافيه. بس فرضا خلينا نقول للسيناريو الثاني اللي ان شاء الله ما احد يطيح فيه، انه ما في مسافه كافيه للوقوف، فجاه قدامك بقعه زيت كبيره، عارف لو انك انت دخلت فيها فهي كارثه. هنا حل، هتلجأ للحل الثاني يا اخوان، اللي هو انك ترفع الدراجه تماما لزاويه قائمه من غير اي فرامل، بعدين تضغط فرامل فول بريكس، كما الامرجنسي بريكس اللي احنا تدربنا عليها في الساحات الفاضيه كما ذكرناها في الفيديوهات السابقه. الطريقه هذه هتضمن انك انت نوعا ما هتحافظ على الدراجه بخط مستقيم، بس فيها عيب واحد، فيها مخاطره كبيره انك هتخش السيد الثاني للسيارات اللي جايه من الجهه الثانيه، لانك انت في حال رفعت الزاويه زاويه قائمه فانت رايح في الاتجاه المعاكس او اتجاه الابكمينج ترافيك او السيارات القادمه. طبعا في سيناريو كمان انك تستخدم الفرامل اللي هم الله يهديهم اللي يدخلون بسرعه ويتفاجأ فجأة ان الكيرف ضيق بزياده ويميل الدراجه بزياده، ومصر انه يحاول ياخذ الكيرف وما يبغى تو اوفر شوت، يبدا يستخدم الفرامل يستخدم الفرامل تدريجيا ليحاول انه يجيب الدراجه اكثر في الخط اللي هو يبغاه. طبعا هذا السيناريو جدا مزعج اللي هو السرعه العاليه، يعني مو اكلت 70%، اكلت 90% من التراكشن المتبقي، خلاص ما بقى لك شيء. فاذا داخل بسرعه عاليه وهتميل بزياده وكمان هتضغط فرامل وزيد على ذلك اسفلتك ناعم، فانا ابي تتخيل السيناريو بس، فليش السرعه؟ بس انا هتكلم سريعا على اللي هي سمعتوا بتكنولوجيا اللي هي الكورنرينج ABS. انا ما ادري اذا احد جربها، انا جربتها شخصيا وهي تكنولوجيا رائعه. بس دائما يا اخوان، اساسا اقول لكم بس اللي ما يعرف، الكورنرينج ABS هو عباره عن ABS يعمل خلال انعطاف الاطار، فمعناه هو يقلل اشارات الفرمله اللي انت مثلا اذا انت من النوع اللي فرملته قويه والناس اللي فرملتهم اشاراتهم قويه، هو يقلل قوه الاشارات هذه ويذبذبها بشكل انه يحافظ على الاطار انه ما يفقد التراكشن فيه. تكنولوجيا رائعه. بس اول شيء لازم تحطوا في بالكم ما هي موجوده في اغلب الدراجات، موجوده في بعض الدراجات فقط، وغالبا من الدراجات هذه تكون دراجات اللي هي السبيد او يعني شو اسمه قوه الاحصنه فيها جباره، ما هتلقوها في درجات الكلاسيك للاسف. ولا تعتمد عليها 100%. يعني دائما شوفي انا لو اشوف التكنولوجيا حلوه انك تكون موجوده كحل اخير في حالك انت مثلا يعني ما تستغل انك بسبب عندك كورنرينج ABS انك انت تتحمس بزياده في اللين او تتحمس بزياده في السرعه او تتحمس بزياده في استخدام الفرامل اكثر واكثر. لا، دائما هذه الاشياء وجدت عشان تساعدك في اللحظات الحرجه فقط، لان ترى هي لها يعني لها اوبريشنال ويندو ولها نافذه عمل معينه. ترى انت ممكن تتجاوز النافذه هذه اذا مثلا الوضع الطريق سيء، اذا طراتك يعني حالتها جدا سيئه، اذا نوع العائق سيء جدا، ترى ما راح تسوي لك هذه شيء كثير، بس هي تساعدك، فلا تعتمد عليها 100%.
اعتمد على الطريقة الصح في الفرملة، اللي هي أحد الطرق الثلاثة اللي احنا ذكرناها، انك تهدي السرعة بالفرامل الأمامية وتقلل الكاونتر ستيرنج وتقرر تعدي الحاجز إذا أنت ترى أنه ممكن. الطريقة الثانية انك انت اذا عندك مسافة كافية للوقوف انك تفرمل داخل المنعطف مع اشارة كاونتر ستيرنج مضادة لرفع البايك لين تحصل على الوقوف قبل الحاجز وقبل انك انت ما تخش في اللين الثالث. الحل الاخير ان اذا انت ما عندك مسافة كافية، كاونتر ستيرنج تماما لرفع البايك، فول بريكس، والله يستر عليك انك ان شاء الله ما تخش الطريق الجاي. ولتفادي هذه كلها يا اخوان، احرصوا على القمم المتاخره، احرصوا على سرعات دخول معقوله جدا. تدربوا يا اخوان، روحوا ساحات فاضيه، تدرب انك تاخذ يعني خذ دائره، اقعد خذ دائره والمس الفرامل الاماميه وشوف ايش يصير، شوف ايش يحصل، شوف انا اقدر ميل واضغط الفرامل الاماميه وحاول تعمل كاونتر ستير ترفع الدراجه، ميل اضرب فرامل اماميه وسوي كاونتر ستير وارفع الدراجه. تدربوا عليها يا اخوان، ترى ما في زي التدريب للاسف. يعني ما ودك يعني التدريب يصير بعد حادث، لا تدرب عليها عشان تشوف كيف تتعامل معها اذا لا قدر الله صارت، لانك ما تشوف فيديوهات لها للاسف. ترى ما حد تقدر تشوف فيديو، لان اي واحد صار له هذا الشيء صعب جدا تصوره، وغالبا يعني للاسف معظم الفيديوهات اللي تشوفوها الحوادث فعلا صارت. مرة ثانية يعطيكم العافية جميعا، وإن شاء الله نشوفكم في فيديو لاحق. وإذا عجبتكم القناة هد السبسكرايب بتن، شوفوه تحت على اليمين، وأي أسئلة الله يخليكم حطوها تحت وبإذن الله فجاوبكم في أقرب وقت. ودمتم على خير وتحياتي.